وهيسيبوه أيام كتيرة ينشف ويبدأوا إنهم يشيلوا القالب الخارجي ده، وبعد كده هيطلع معاهم بادي السيارة النهائي، وده بيكون شكله جميل جدا طبعا مع بعض الكماليات زي كفرات العجل والبامبر الأمامي وكمان البامبر الخلفي. كل دي حاجات بتزود الواقعية أكتر. طبعا الشغل هنا لسه مخلص، الخطة إن إحنا نعمل سيارة مطابقة للحقيقية 100%. طبعا كلنا عارفين فتحة أبواب سيارة الفراري اللا فراري اللي هي فتحة أبواب الفراشة، هيبدأوا إنهم يعملوا مفصلات للباب. كل حاجة هنا بدائية بالحديد واللحام وبس، وده بيكون شكل الأبواب بعد ما اتعملت بتفتح زي الحقيقة بالظبط. بعد كده هيبدأوا إنهم يملوا الفراغات اللي بتكون موجودة بين فتحات البيبان والبادي وكمان أرضية السيارة. كل حاجة هنا هتتعمل بالفايبر جلاس. كمان هيعملوا كراسي السيارة، هيبدأوا إنهم يشكلوها بالطين ويحطوا عليها طبقة الفايبر جلاس. ده بيكون شكلها حقيقي. الشغل ده احترافي جدا ويطلع نتيجة مطابقة للشكل الأصلي 100%. كمان تابلو السيارة هيتعمل بنفس الطريقة، وكمان عدادات السرعة والار بي ام هتتعمل بنفس الطريقة اللي هي الفايبر كلاس. حقيقي شكلها هنا بيكون قريب جدا للحقيقة. هتخطى بقى عملية تصنيع الداشبورد لأنها طويلة، بس هوريكم الشكل النهائي. ده بيكون شكل الداشبورد النهائي، شكلها جميل جدا ومطابق للحقيقة. كده بنكون خلصنا تقريبا 90% من كابينة السواق. هنرجع بقى للجزء الخلفي من السيارة. هنا التخطيط والكلام والفن هيبدأ إنه يتقال، عشان إحنا دلوقتي هنشوف حاجات إبداعية فعلا. أنا عايزكم تخمنوا هم هيعملوا إيه. في البداية بيبدأوا إنهم يشكلوا بالطين فوق المحرك ويعملوا عليه طبقة الفايبر جلاس ويدهنوه باللون الأسود. أيوة فعلا هيعملوا شكل محرك الفراري الجميل. أنا عايزك بس تبص على المنظر الحقيقي، شكلها تحفة جدا ومطابق للحقيقي. طبعا هم مش هيكتفوا بالكلام ده بس، عايزين يزيدوا الواقعية أكتر. هيبدأوا إنهم يعملوا سبويلر للسيارة، بس السبويلر ده مش أي سبويلر، السبويلر ده متحرك. والمفاجأة بقى إن مش بس السبويلر هو المتحرك، لا ده كمان البامبر الخلفي بيتحرك مع حركة السبويلر علشان يحققوا أفضل ايروداينامكس للسيارة ويزيدوا من الداون فورس. الحقيقة إن الشباب دول فعلا مبدعين. طبعا مفيش أي حاجة خالص بيشتغلوها عشوائي، كل حاجة بيكون لها ريفرنس. لما بيكونوا عاوزين يعملوا جزء معين في السيارة بيبدأوا إنهم يشوفوا الجزء ده في أي جيم على الموبايل أو على البي سي عشان كل حاجة تكون حقيقية. حتى جزئية كشافات السيارة ودي اللي هننتقل ليها،